السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. الجساسة من الأخبار العجيبة التي ذكرها لنا الصادق المصدوق محمد صلى الله عليه وسلم، وهناك سبب جعلني أذكرها لكم، سأخبركم عنه بعد سرد قصتها، فكونوا معنا. في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبر تميم الداري رسولنا الكريم أنه ركب في سفينة بحرية مع 30 رجلا من لخم وجدام، ولعب بهم الموج في البحر مدة شهر، حتى استقرت سفينتهم قرب جزيرة، فجلسوا حتى غربت الشمس وأظلم الليل عليهم. فدخلوا الجزيرة فلقيتهم دابة كثيفة الشعر لا يدرون ما قبله من دبره، أي لم يعرفوا وجهه من قفاه من كثرة الشعر. فقالوا: ويلك، ما أنت؟ فقالت: أنا الجساسة. فقالوا: وما الجساسة؟ فلم تجبهم، بل قالت لهم: تعالوا معي إلى رجل في الدير، فإنه مشتاق لسماع خبركم. قال: فلما سمت لنا رجلا فرقنا منها أن تكون شيطانة، أي خفنا، وحق لهم، فقد تجمع لهم ظلمة الليل ووحشة المكان وهيئة الجساسة المرعبة. قال: فانطلقنا سراعا حتى دخلنا الدير، فإذا فيه أعظم إنسان رأيناه قد خلقا وأشده وثاقا، مجموعة يداه إلى عنقه، ما بين ركبتيه إلى كعبيه بالحديد. فقلنا: ويلك، ما أنت؟ أي من أنت وما قصتك؟ فلم يقل لهم من هو، بل قال: أخبروني ما أنتم؟ قالوا: نحن أناس من العرب. فأخبروه قصتهم منذ أن ركبوا السفينة حتى قادتهم الجساسة إليه. فبدأ الرجل يسألهم فقال: أخبروني عن نخل بيسان. قلنا: عن أي شيء تستخبر؟ قال: أسألكم عن نخلها، هل يثمر؟ قلنا: نعم. قال: أما إنه يوشك أن لا يثمر. قال: أخبروني عن بحيرة طبرية، هل فيها ماء؟ قلنا: هي كثيرة الماء. قال: أما إن ماؤها يوشك أن يذهب. قال: أخبروني عن عين زغر، هل في العين ماء؟ وهل يزرع أهلها بماء العين؟ قلنا له: نعم، هي كثيرة الماء، وأهلها يزرعون من مائها. قال: أخبروني عن نبي الأميين، ماذا فعل؟ قالوا: قد خرج من مكة ونزل يثرب. قال: أقاتله العرب؟ قلنا: نعم. قال: كيف صنع بهم؟ فأخبرناه أنه قد ظهر على من يليه من العرب وأطاعوه، فقال لهم: قد كان ذلك؟ قلنا: نعم. قال: أما إن ذلك خير لهم أن يطيعوه، وإني مخبركم عني، إني أنا المسيح، وإني أوشك أن يؤذن لي في الخروج، فأخرج فأسير في الأرض، فلا أدع قرية إلا هبطتها في 40 ليلة، إلا مكة وطيبة، فهما محرمتان علي كلتاهما. كلما أردت أن أدخل واحدة منهما استقبلني ملك بيده السيف يصدفني عنهما، وإن على كل نقب منهما ملائكة يحرسونها. لقد ذكرت لكم في بداية هذا المقطع أن هناك سبب لذكر هذه القصة، وهو حديث الصعب ابن جثام رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يخرج الدجال حتى يذهل الناس عن ذكره، وحتى تترك الأئمة ذكره على المنابر. وهذا ما لاحظته في السنوات الأخيرة، حيث لم يذكر الأئمة أمر الدجال في خطب يوم الجمعة، وقد يكون بعضكم تنبه لهذا الأمر. وقد سأل المسيح الدجال عن 4 أمور، أولها عن نخل بيسان، هل يثمر؟ فقالوا له: نعم. فقال لهم: يوشك أن لا يثمر. وبعد احتلال فلسطين قام المحتل الصهيوني بتدمير المدينة وإهمال نخلها منذ عام 1950، وقد يبس ما تبقى من نخلها. وسؤاله الثاني كان عن بحيرة طبرية، هل فيها ماء؟ وقد كانت تغمرها المياه، وقال لهم أنها ستجف. والآن قد انخفض منسوب المياه في البحيرة كثيرا، ففي عام 1964 قام المحتل اليهودي ببناء شبكة أنابيب تنقل مياه بحيرة طبرية إلى المراكز السكنية اليهودية. وأما سؤاله الثالث كان عن عين زغر، إن كان في العين ماء، فقالوا له إنها كثيرة الماء، ولم يخبرهم عن ما سيحدث لها، والآن قد قل منسوب الماء في العين. أما سؤاله الأخير كان عن خاتم الأنبياء، هل ظهر؟ فقالوا له إنه ظهر وانتشرت دعوته.
ومن هذا الحديث نعرف أن الأمر قد اقترب، ولكن رسولنا الكريم قد أخبرنا عن طرق تقينا بعد رحمة الله من أعظم فتنة على وجه الأرض، وهي الفرار من المسيح الدجال وعدم مواجهته، وحفظ العشر الآيات الأولى من سورة الكهف، والتعوذ من فتنة الدجال بعد التشهد الأخير من كل صلاة. أعاذنا الله وإياكم من الدجال. وفي الختام أرجو أن أكون سبب في تذكر ما غفلنا عنه، ولا تنسوا الصلاة على رسول الله، ودمتم في عناية الله.